هل تساءلت يوما يا عزيزي المشاهد لماذا تخاف القطط من الخيار؟ قبل أن أجاوب على هذا السؤال، إذا كنت تحب الله أضع إعجابا واكتب اسم الله في التعليقات، فإن السبب هو القطط حيوانات شديدة الحساسية عندما يظهر جسم غير متوقع خلفها مثل ثمرة الخيار، فإنها قد تشعر بخوف شديد. السبب أن شكل الخيار الطويل والمفاجئ يجعل القطة تظن أنه ثعبان، وهذا يدفعها إلى القفز أو الهروب بسرعة.